مالكي؟ فرحانة. فاش فرحانه؟ زعما مبروكين. درتو بشعرك كرهتي مبوكل. اه. والناس كيخسروا عليه الفلوس باش يبوكلوه، انت خصك تعملوا بروتين. واذا حيت ملي كنبقى كيكون شعري كل نهار خصني نغسل شعري عاود، واخا هيداك ما كيبغيش يصفالي عاد كل نهار. كيبغي شي يتمشط لك، خصك تيفزك. اه. عاد يتمشط. دابا غتهنى. راه نتهنى. نرتاح. باش في الصباح ضروري كتكون مشى المدرسه خصني نفزق لها شعرها، عاد نمشط لها باش نعمل لها كريمه باش يتباوكل لها يعني. ودابا البروده بدا كيبرد الحال، قلت احسن حاجه غادي نعدل لها عمتها البروتين. وري ارا نشوف الماركه هذيك مزيونه ياك، شنو اسمها؟ كوكا معروف ديال دودو اللي كاين في طنجه. هذه ما كتاثرش على الشعر ديال العو صغارين؟ صغارين، الحوامل، كلشي. صافي، ها هو دا. هو معروف كوكوموكا، دخلوا غير الانستغرام كوكوموكا ديال دودو VIP اللي كاين في طنجه. غيطلع ها هو. ودابا غنعدلو هنا باش درتاح، باش في الصباح نوض غير نمشطو، واصلا غيكون مطلوق ومسبسب الشعوره مسبسب. عارفه شي زين الوسطى اللي غنعملها غير كيخليه مطلوق، كيعمل شي طيباش اولا شي زره. صافي غير هيداك دايما خصني ضروري نفزكو داك. دابا بلا ما نبقى نفزكا يكون بروده في الصباح ودمرات، ودابا بدا كيبرد الحال. انا نضفر شعري. لا. عاقل. شتي دابا شعرها كيف دور بنتي، دور شتي دابا. ها خصها تنفزكو وكنعملو كريمه عاد كيتباوكل نتهنى ونرتاح شويه على المشيط في الصباح بعد. يلا خليكم معنا حتى لاخر الفيديو نشوفوا النهايه. دابا ابرار شعرها خفيف، يعني هاد الشيء هذا يقدر يكفيها، واخا شعرك كتشوفوها هكذاك منفوخ، هي شعرها خفيف، هادشي يكفيها ياك؟ يكفيها، هي شعرها خفيف وما كنظنش ان عندها الشعره ما كتشربش. وهاد البروتين هذا الصراحه مزيون وما كياخذش بزاف. ابتداء شحال؟ الحوامل، صالح العيال صغارين، كلشي. والثمن كيبدا 700 درهم على حسب الكثافه وطولة الشعر وعلى حسب نوع الشعر، واش كتشرب الشعر ولا لا. وهذا des produits بزاف كانت كتشرب، يعني هاد des produits بزاف غادي لك produit بزاف يطلع الثمن. وبالنسبه لهذا البروتين هذا حتى هو مزيان، هذا ابتداء 500 درهم، و déjà خدمنا به، déjà انا خدمت براسي ومزيون صراحه. هذا ابتداء 300 درهم. لا، 500 درهم. 500 درهم. دابا ما عندناش شي برومو في هذا راس العام؟ نعمل برومو ابتداء 300 درهم على حسب البرومو ديال راس العام. اللي بغى شي حاجه مرحبا به. المهم انا غنخلي لكم النمره ديالها اللي بغى يتواصل معاها تعمل معاه الثمن، تقول لهم انا من طرف فاميلي تي في وغتعمل معاهم الثمن. المهم هي وراتكم شمن برودويات اللي عندها اللي كتخدم بهم. المهم النمره ديالها غادي نخليها في صندوق الوصف، اللي بغاها واللي بغى يبغى شي حاجه يتواصل معاها. اللي دخل عليها وقال انا من طرف ميني فاميلي تي في غنعمل معاهم شي ثمن مزيان. مرحبا بالجميع. مرحبا بكم. دابا نخليكم مع ابرار، هي كتقسم لها شعرها وابرار فرحانه طيرانه. تقول لك انا الشعور ديالي خصني يكون في حالك رطيطب. عجبك الحال؟ وحق دابا عاوسين فوقاش دابا محال شي بغى يتبوكل لك عاود كيف كنتي كتعدل له دائما. خصو مده. كان عندهم شعر من الحضانه ديك الساعه بدا كيتبوكلوا كل نهار. المهم دابا نتينا غادي غيبقى واحد المده ما يتبوكل لكش، غيبقى لك هيداك صافي. عندك دندم. هي الزغبه ديالها ما كتشربش. شم ابرار، شم ديالها شنو اسمها؟ نسيمه فيها مزيونه، نسيمه د لافاني. ماشي بحال بروتين اخر فيه نسمه شويه خايبه، هذا نسيمه كتحمر، نسيمه د لافاني فيه. يعني شعرها يكون فيه نسمه مزيونه. ابراهيم تنتينا نعدل. لا وهي عمتك. كيرجع لي بحال دغيا. بحالاش؟ غير كيرجع هيداك رطيطب دغيا. ودابا ان شاء الله المرحلة الاولى. ان شاء الله غنمشيو في المرحلة الثانية اللي هي الغسيل. المرحلة الاولى كتغسل شامبوان. ديك الزيوت الشعر ما كيبقاش يفش، كتقدر انك تعملو produit كتنشفوه، من بعد كتنشفوه. علي صوتك، ما سمعك حتى واحد. اول مرحلة. كتغسل الشعر هو الاولاني. بشامبوان ديالو. ديال البروتين. ديال البروتين. كتزول ديك الزيوت اللي في الشعر داكشي، كتقدر انك تدهن produit في الشعر، ومورا ما كتغسلو كتنشفو مزيان، ومن بعد كدهن produit، كتخليه في الشعر ساعة د المكانه، maximum ساعة د المكانه، 45 دقيقة حتى ساعة د المكانه. من بعد صافي كتخدمو، كتغسل نص غسله، كتغسل واحد 10%، من بعد كتخدم له ال brushing مزيان، كتنشفو مزيان، كتبدا تخدم له plaque، صافي هي العمدة كاملة على plaque. la plaque. مهم انا المراحل. حنا نصور لكم المراحل كاملة ان شاء الله. مرحلة بمرحلة غنصوروا تشوفوا شنو كاين. النتيجة النهائيه. خبرك ابرار، ماماك ملي كانت صغيرة حتى هي كان شعرها مبوكل فحالك. اه. حتى انا كان شعري فحالك. انا دابا كبرتي وجا شعرك رطيطب. هو باش رطيطب. دابا حتى انا واخا. بالبروتين ماشي شعري ماشي حرش، مبوكل فحالك كيتبوكل. وانا عاد اذا عملت لي مامي دابا هي عملوا لي دابا بروتين، ارجع لي ارجع رطب، ولكن ملي كبرت شعري غيكون مبوكل، ياك؟ درتي نفسك واش مبوكل ولا رطب؟ دابا انا حرفت لي معاك. دابا شنو كيعجبك؟ خصني مبوكل ورطب. دابا هي خصها تقيس شعر رطب وخصها يرجع على شعرها كيف ما كان، وفهمتينا يلا. دابا لا، انا خصني دابا يكون شعري، دابا انا صغيرة خصني. دابا تينا مرة هيدا خصك، مرة هيدا، مرة هيدا. لا، خصني دابا انا في باقي صغير، خصني يكون شعري رطيطب. تا انا كبر رجع قدكم. خصني شعري يكون بوك. هايدا. عرفتي الله، عرفتي الله. تينا اصلا ملي غاد تكبر شويه، تزيد تكبر شويه، تي قلتي خصك تعمل السبنيه ولا؟ آه. فوقاش غادي السبنيه؟ سنية مين كبر قدكم او نكون طلعت من السادس ولا الخامس. حطي واحد السادس صافي. هي الراسه كتقول، انا ما كنقولهاش. انا الرابع ولا الثالث، دابا انا اصلا في الثالث. دابا تينا في الثالث. آه. بيد وصلنا السادس تعمل السبنيه. لا، توصل للخامس. خامس من السبنيه. آه. الله يهديك. قلت لي تكبر شوية عاد نعمل لك السميه. تينا اللي قلتيها، انا ما قلت لك شي. دابا مورا ما غسلنا الشعر نص غسله غير بالماء. غير كتشلو غير شويه. غنشفوه، كنشلوه غير بالماء صافي، بلا شامبو ولا حتى شي حاجه. دابا غنخدموه، غنشفوه مزيان، نخدموه brushing، موراها plaque. واخيرا اتعنا عرض. اش عندك؟ طلع من ديك الناس قالت لي كل تديني معاك. غنمشي معاك. هذه المرحلة الثالثة، باقا كتنشف لها شعرها وأبرار عيتي. وداني فيا النعاس. قلتي بك. دخان، سبحان الله. دابا مورا ما نشفنا لها شعرها مزيان من ال produit، دابا غنخدمو لها plaque، غنخدمو لها خصلة تكون صغيره. دور هيدا عميده، دور هيدا حنا راسك، ما تخافش ما تخافش، ما نحرقكش. دابا غنخدمو لها 20 ضربه في كل خصله. يعني خصها خصلة صغيرة تعدل هيك. آه. أبرم شق فيها، شق فيها. وابرار ناعسه. وراجع النفسيات. Life died. I'll be steady as a rock. هاي برا اجولي And I بنتي. remembered why I lost my license in the first place. But I'm betting that you want someone to tell her side. ابرا. Don't. Hey man, man, I'm getting built. دور. هاي هاي هاي، كيسحب لك ساليتي. باقا. حنا المرحلة الاخريه سالينا la plaque. ان شاء الله عدلات la plaque. دابا نوريهم. دابا خدمنا la plaque كامل. دابا غنديرو نغسلو شعره بشامبوان وكريمه ديالو وصافي. كيتسمى غادي نشفو له صافي ساعة شعري. تبقى لا هيدا. شعري كان عندي طويل. باقي فيك غير طال منك الناس. اللي كان عندي. سمع اش كتقول، سمع. غير دابا شعري هو طويل، غير كان عندي بوكل عليه كيبان لكم شي بان قد هيدا. دابا فرحانة به طوال. دور دور دور. ودور وزيد لي هنا باش نشوف لك. هاي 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 هاي، بصحتك. دابا مورا ما غسلنا لا شعره، دابا غير غادي نشفو لا شعره صافي. يعني اصلا دابا النتيجة باينة واضحة بان شعره تطلق وجا لا مزيان. حيت هو يا صافي ملي كتفزقو كيبقى مبوكل. كيبقى مبوكل دابا وكيبان لكم كلشي على عينكم. انا نشوفكم ثاني ليكم. وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنساوش تعملوا like و subscribe وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم اي جديد، وقولوا لي في كومونتات شكون اللي احسن، واش شعري دابا بحال هيدا رطب ولا بحال مبوكل بحال دابا عاد. بحال اللي كان. هانتوما سمعتوا، ما تنساوش تقولوا لنا شنو اللي كيجيها احسن، واش هكذا ولا كيف كان عندها. وصلنا لاخر الفيديو، سلامه. دابا سالينا. اخيرا دابا سالينا. دابا عجبك راسك هيدا؟ ها؟ عاود عاود ان شاء الله. كيف كيجي هيدا ولا هيدا ولا دابا كيف كيجي؟ كيجي. هي عندها هاد الخلفة هنايا، هاد الشعر. غيبقى لي هيدا. غيبقى لك غادي هيدا صافي، حنا سالينا. بالصحة أبرار. هيدا صاحبتي. الله يعطيك الصحة. What do they have to do with whoever has Flynn? دابا عجبك؟ سالين دابا، سالينا من المعاناة. كل صباح فزك الشعر، فك الشعر، عمل له كريمة، باوكلو. دابا سالينا من المعاناة.